فيلادلفيا وعلى طريقة أم آلاء مجود. قلينا البصل بزيت النباتي ورجعنا حطينا الجزر والفليفلة الخضرة. من بعد ما تقلوا منيح نزلنا عليهم الفطر يلي مقطعينه شرحات، وهيك صار وقت اللحمة. نزلنا اللحمة يلي نحنا كمان فارمينا شرحات. من بعد ما تقلت عنا الخضرة صار وقت اللحمة، نزلنا اللحمة وهلأ بدنا نقليها منيح مع الخضرة. نزلنا بهار الفيلادلفيا على اللحمة هي وعم تنقلها. شو فيكن تقولوا على هالمنظر؟ بشهي. صار وقت ننزل الصويا صوص. ما تنسوا ما تحطوا ملح لأنه الصويا صوص مالح.